كبة البرغل المقلية سهلة وبسيطة، طعمها يجنن. بسم الله الرحمن الرحيم. هنا عندي كوبين برغل، الكوب الثاني، وأضيف فوقهن كوبين مي مغلي. هذا الكوب الثاني، اقلبه بهالشكل حتى كله ياخذ المي مالته. شوفوا بسرعة شرب المي مالته، محتاج مي بعد يعني بسرعة شرب المي. شوفوا شلون شربه بسرعة. وتغطون عليه وتتركونه نص ساعة. أنا حمست اللحم، راح أضيف له بصل مفروم. هسه هنا أضيف الملح حسب الرغبة، أضيف 7 بهار، فلفل أسود، وهنا أضيف جوز ثرمته بهالشكل بالسكينة، وهذا اختياري، بس كل شي يعطيه طعم طيب الجوز. وأحمسه ويا اللحم. هنا بعد مرور نص ساعة نجي نشوفه، شوف الحبات شوية تفتحة. شلون تفتحة حبات. اجي هنا راح اخلي له التوابل، ملح، بابريكا حلوة، كمون، فلفل اسود. راح اخلي له خاشوقة مليانة نشا، نص كيلو بتيتة سلقتها وهرستها، وراح اخليها عليه وعجنة عجنة زينة. يراد افرغها بغير شي لاني صغيرة هاي. هنا بعد ما عجنتها 10 دقايق، شوف العجينة شلون صارت، كلش حلوة وسلسة وتلف بسهولة. ما شاء الله كل هاي الكمية طلعت لي من نص كيلو لحم. راح أفرز من عندها وأقلي من عندها للعشاء. وهنا تقلوها بزيت غزير وما تقلبوها إلا بعد 3 دقائق، يعني شوي تاخذ لون يلا تقلبوها.